متتبعي وصفات لينا، كنرحب بكم وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. فيديو جديد على قناتي. غنوجد معكم واحد الشلاطه تاع الروز اللي متنوعه بالخضر. كنتمنى هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. خليكم مع الوصفه وطريقه التحضير. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا الروز اللي سلقته من قبل، هو خيزو او الجزر مع شويه الملحه وشويه الزيت بلديه، وصفيتهم وخليتهم على جنب حتى تبردوا. عندي هنا شويه القزبر ومعدنوس مقطعين، عندي شويه الخيار حتى هو مقطع، وعندي شويه الذره معلبه، وعندي التفاح مقطع، وعندي الباربه او الشمر حتى هي مسلوقه ومقطعه، وعندي شويه الابزار، عندي شويه الملح، وعندي شويه زيت الزيتون، وغادي نبداو على بركه الله. غادي نضيف الخضر كلها. وغادي نخلط هاد المكونات كلها مع بعضياتها. عاد ديك الساعه نضيفوا التوابل الاخرى باش هكايا الروز يتخلط لنا مع الخضره مزيان. غادي نضيف شويه الابزار. كيف قلت لكم ممكن تستغناو علينا ما كيعجبكمش هكايا الحرور في الشلاضه. وغادي نضيف شويه الملحه، حيت سبق درت الملحه مع الروز، غنضيف غير شويه على حساب ديك الخضره اللي زدت. وغادي نضيف زيت الزيتون صافي. وغادي نخلط مزيان هاد المكونات الثاني مع بعضياتها. بالنسبه للتقديم انا اختاريت انني نقدمها هكايا في مول كبير، وكل واحد كياخذ علاش قدر. يمكن لكم تقدموه في طبيصلات فرديين على حسب الرغبه ديالكم.
وبالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، انا ضفت غير شويه الذره هكايا معلبه وشويه القزبر ومعدنوس، وضفت دوك الطريفات تاع الليمون حتى يجي زوين معاه. كان يمكن ليا نقطعو ونلوحو مع الروز والخضره، ولكن غادي يطلق ليا داك العصير ديالو، غادي يخسر ليا ديك الشلاضه، غتولي فيها الماء تاع الليمون. داكشي علاش فضلت انني نحطو هكا كيجي معاه زوين. وكان هذا هو الوصفه تاع اليوم. كنتمنى هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على التتبع ديالكم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.